هلا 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 هلا، تعال شوف جبت لك ريوق. يا باشا حي هاي القعدة يابا بعد شاي. عوش جاب لنا الصينية والملح اجى. ها علوش، ايش علوش بردان؟ تعال عندي جمريه هناك تتحمى عليها. ها حارة لو لا؟ صدق والله؟ هلا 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 هلا. دانيال اقول له تعال نقل هاي المدرسة ما يرضى، يقول تدري ليش؟ خاف اجيكم انا شايب مريض، ديروا بالكم علي. الساعة 6 الصبح، هسه 6 الصبح، 5:30 الصبح، تقول تعال نتريق بالحديقة ورايحين نجيب جيمر ونجيب صمون، وهذا المنقلة مالتنا. شوف شباب هذا المنقلة هسه راح نجي وراح نسوي بيها فحم وشاي وذاك الريوق الزين، ونقعد دانيال اللي راح يروح المدرسة هسه، نقعد هم يتريق ويانا ويروح المدرسة. خليكم ويانا استمتعوا بالستوريات. وصلنا لابو الفرن مال صمون بس لقينا ام الجيمر ماكو، وراح نروح مسافة كيلو تقريبا نجيب جيمر ونجي، وراح تفوت المدرسة على دانيال. لا والله خويا مشينا بيض وطماطة ومخلم وهاي سوالف، نتاخر والله على ثانية نتاخر. شباب هذا الفرن الثاني بعد كيلو. شبيكن هذا ابو تك تك بس كون يطبق. خالي بعيد بعيد، ايه الف رحمه على والديك. هاي وصلنا الفرن الثاني وهم ما لقينا ام الجيمر، وهسه جينا لهذا الولد هم طلع قاعد جيمر والشمس راح تطلع، ودانيال بس لا يقعد ويروح المدرسة بدون ما يتغير. هذا الجيمر العرب الزين، هذا عراقي؟ لا لا شنو ذا؟ سوري سوري مال هاي شيء. جينا ذاك الفرن ما لقينا عده، النوب سوينا جينا لهذا الولد ربك لقينا عده، ومثل ما جاي يشوفون الشمس راح تطلع وراح ما لحق، احتمال ما لحق على دانيال، وان شاء الله ان شاء الله لحق عليه والقاه بعد ما راح المدرسة. حتى شنو اول شيء تريق ويانا، وثاني شيء احتمال ايضا نروح وياه للمدرسة. اول ما اشترينا جيمر اجت ام الجيمر طبقت، بس بعد ايش؟ بعد ما اشترينا، بس هسه شنو احسون هذا تازه بعده. ها استوى مفورته يمكن، استوى قاصته ما شو يسمونهم مروبته. هسه وصلنا شباب، حسون عني راح اجيب لك ذنيك السكيبات، تمام؟ جيب هاي المنقله هنا وجيب هذا الفراش، خلنا قاعد دانيال وجان. هاي المنقله تعال، هاي نشيلها هناك ثقيلة تعال. وهاي الغواري، هذا واحد للسلق وواحد للشاي. بعدك ما شاء حسون، مو هيك مو هيك مو هيك هيك شو شعلين؟ شلون تسوين؟ ايه عاشت لك. الله عاشت على جمريتنا. شلون الوضع حسون؟ هاي الشمس راح تطلع، هاي طلعت الشمس. نروح قاعد دانيال. هذا حسن، ها ولك كنا ارنب. ها حليتوا ورايحين؟ لا وينك واحد هسه يحل من الشغل؟ صدق هسه حل من الشغل؟ عم والله اللي مد ايده ابتلي بيه. والله جوعانين اكيد. ده روح جيبوا لنا، جيب لنا حسن، جيب لنا الصينية والقلاصات والمدري شنو. دير روح. يابا عندنا خمسة، حطنا نسلك هنا خمسة. اي حطينا ماي، راح نسلك البيض هسه شباب، بس بعد النار قوية، تبين مو تكسرن ببطن الغوري. عاش عاش. حيدر تاكلون ويانا، حيدر انتم مستوكم حالين، جوعانين، ميتين، يعني ذن الجيمرات والبيضات راح يروحن. عم روح جيبوا لنا بعد جيمر، حسن روح جيبوا لنا بعد جيمر، روحوا، والله جيمر وصمون، هذا صمون بلف ما يكفي. ما يكفينا حسن والله ما يكفينا. بس يفورن استوى. خليه نص ساعة. حتى يستوون زايد. خليه نص ساعة يطلع زايد. ومن قاعد شوفه شوفه، تعال تعال، ولك حيدر راح اطيح، تعال. شوف شوف. وينك؟ هلا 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 هلا، تعال شوف جبت لك ريوق، تعال تعال بالقوة تمشي. بردان بردان، تعال تحمى، تعال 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 تحمى، تعال. طالب ضرطه انت، تحمى تحمى. وين صعد؟ تحمى وين صعد؟ لا تطيح، انا بس اجيك بالخط. ها؟ شنو هو؟ ب11 مثلا هو ينتحر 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 لو يتغدى. شنو شو بدلت؟ بابا ها؟ بعد 44 ساعة الله يجي. 44 ساعة الله يجي. ايش قد بعد؟ هذا اسمع حسون، حسون اسمع دانيال شو يقول؟ بدل ملابسه وجهه، قلت له ليش؟ يقول بعد 44 ساعة يلا يجي ابو الخط. والله اقول لك روح جيب لنا الصينية وتعال نحط بيها الاكل بسرعة. هاي الزلاطه جت من ام جمانه. يا باشا حي هاي القعدة يابا بعد شاي، هذا البيض السلق اليوم شو اسمه يصير ماله. هاي الزلاطه وهذا صمونه وهذا الجيمر العرب الاصلي، بس هو ما يكفي، هو جبناه مال نفرين ذول ما يطلعون صفر. لا حسن لا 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 لا، هاي القاعة هاي القاعة شو اسمه حارات، دير بالك هاي مو عينهم. اجى شاي اجى شاي اجى، يلا دانيال. عاش عاش عاش، جاب لنا الصينية والملح اجى. تعال قد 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 دانيال، اليوم احلى يوم بالمدرسة عندك، صح ولا لا؟ دانيال اليوم احلى يوم بالمدرسة، متونس اليوم. هاك اقول لك حضروا قاعد لنا يمان. قاعد يمان، قاعد يمان لو خطيه. خطيه بابا. يلا عوف، تعال اقول لك تعال تعال تعال، ايش بيك؟ تعال تعال قشرة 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 بعد طقت، مو طقه براسي. ولا شنو رايكم يوميا نسويها هيك وقت؟ ها بس شنو كله على حساب حسن. ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الف عافية الف عافية. يلا بابا كل عام وانت المدرسة. كل يوميا هيك وقت. بيضتنا اشوف مسحونه روحها. بعد ما مستوى يمكن والله. بعد ما هذا قال 12 دقيقة. لا ها استوينا ولا؟ يعني ها يعني شنو انت هم بدلت مرة ثانية شكو؟ يا ابو المحل شو تريد شو تجيب؟ سبراي من الصبح ما عاد تاكل. شو نحفظ ايش قد بيها؟ بيها خردة مدري ما بيها. اي هاي 500. يلا طقطق نعلاتك. شو وقت تروح المدرسة؟ شو وقت يجيك قبل الخط؟ يتاخر؟ الحمد لله والشكر. هسه كملنا. شبعت؟ شبعتوا؟ خدمتكم انا عمي. عين تشيل الصينية بعد اخوك. شيل الصينية روح البيت. روح يلا. هاي قمر زاد، روح خل تريق بيتك ومرتك. خير خير من الله خير. تعال جيبها انا عليك تكوتك، تعال جيبه جيبه تعال. يلا طقطق علاتك. باي باي. شبعت؟ هذا طالب فطيم تاني دانيال. ها تاني دانيال تعال تعال راح يجيب الخط. لا عمي حرام حرام. شوف شوف هذا حسن فد واحد يقول له جيب عربانتك ونقل من هذا الزفت. عود نسوي الباب مالته. والله ايش قال لك عليك الله ايش قال لك؟ شوف فد واحد يا بت شنو من بشر. درع عمره. هلا هلا هلا. شنو هذا؟ سبراي حتى تمشط بيه. ها علوش، ايش علوش بردان؟ تعال عند الجمريه هناك تتحمى عليها. تعال والله تعال والله العظيم تعال. تعال بالك شقه، افتح الباب مال المدرسة، افتح الباب مال المدرسة. تعال دانيال، ها دانيال شافه. تعال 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 بردان وعمك موجود مع كل اسف. تعال صوبه ماكو بالبيت، البيت بارد بالعكس بالزايد. تعال تعال شوف. تعال هسه تونا كنا تريق هنا. تعال تعال شوف يلي هنا هم باردة. تعال شوف. تعال تعال من هنا. يلا تحمل. ها حارة لو لا؟ صدق والله؟ اللهم صل على محمد وآل محمد. الصبح شارعنا متروس طلاب، يعني ان شاء الله بعد 15 سنة 20 سنة هاي المدرسين والدكاتره اللي راح تطلع كلها فاتت من هنا، كلكم راح تصيرون تفوتون منا. هلا وعليكم السلام. هلا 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 هلا. بعد ياو هلو. بعد منو؟ هلو هلو هلو. صورتك. هلو هلو. بعد يلا ابو الدون. يا ابو الدون هاي مدرسه بصفنا ما يقبل يداوم بيها، يقول له بذيك يا بليش والله جماعتي هناك ما اعرفهم. شوفوا دانيال اقول له تعال نقل هاي المدرسة ما يرضى، يقول تدري ليش؟ يقول جماعتي بذيك المدرسة ما اعرفهم. يلا اصعد اصعد يلا يلا. شوفوا اسمعوا، انتم ان شاء الله بالمستقبل راح تصيرون دكاترة ومهندسين. خاف اجيكم انا شايب مريض، ديروا بالكم علي. خوش كشفيه لا تاخذون فلوس مني، لا تاخذون من تبنون طبت المدرسة اركض.